ليش اطلعي اطلعي؟ والله مو بالغلط كان. شوفي ام الموطه بدول قالوا شاي موطه ام الالوان لو شنو هذا؟ الليمون والله. ليمون؟ طيب ليش تاكلين هيك على البث يعني فاضحتنا؟ والله عيب. ايش المشكلة؟ ما يصير ما يصير. شوفي انت احترمي نفسك، احسك صار هالايام ما اجاك الدعم يسوون هالشغلات حتى يجيك. لا والله العظيم بلانا لا تقول كذا، من يوم ما يصير دعم. ماكو ما يصير يعني ما اكملوا؟ ما نتحمل احنا شباب. شوفي احنا شباب، احنا على بث ما يصير تاكلين. ايش دخل؟ ايش دخل بالله؟ انا بفهم بس ايش دخل؟ شوفي اقول شنو دخل. بيننا جولة وحكام بس ما اجيب شغل. فشي اجيب اكله يعني اسوي فشي يعني اسوي على البث واسوي فد شغله انا من اقدر اسوي ما اقدر. بس okay اشربي شربت اشربي شغلات، بس وصلت الموطه ما يصير حبيبتي. حرام نعمه شنو نكبهم. okay اسمع، تنفذ احكام؟ ايش اكيد انفذ لك. خليها خليها تتكيف عليها. الله يسعد. والله العظيم ما اقدر ارميه يا اخي لذيذ. صح. انتوا ايه؟ تحرموا الاشياء. هاي الموطه ايش شغليها مال الموطه. خلاص لا تشوف. والله okay؟ اي هذاك اولى. اي عافية اي okay هسه حلو هاي هسه انت هاي ان شاء الله يشد. يا اول واحد. شو؟ الايس كريم اسمه موطة؟ احنا نقول اي والله. حيك حسن يا عمري والله. الجولة guys. الجولة وكلتيها. ساندريس يا عمري والله الحمد لله والكفو منكم والله. ما راح تفوز يعني. يلا الحكم الاول. باقي الجولة ما خلصت. اقسم بالله يلا okay. خرب ليش عيده لا لا عفونا. والله العظيم يطبق عليك هذا. هباوي شنو يعني امنية حياتك انت؟ guys الجولة. هباوي شنو امنية حياتك؟ عندي اماني كثيرة بس ما اقولها. وهي؟ ما اقولها لأحد. والله انت نص الاماني احقق لك اذا تريدين صدقي. نصها؟ اي والله نصها كمل يعني اذا تريدين كم. حسن يا عمري حسن شو بتقولين؟ ايش معنى يعني نصها؟ يا عمري حسن يعني مو كله يعني تعرفين انا ما اقدر اشيء يعني. guys اخر ثواني الجولة تكفون. guys hi جورج. okay يا عمري حسن بدوى قلبك. بس تكفون اخر ثواني. I need strong جحفلة. I need strong جحفلة. I need دوسكي حيك ارحب. شو بقول لك؟ هاي شنو؟ ساندس محمد الياور حيكم يا رب قفازات يا رب هم جمع. اوه شام والله التيك توك شام خابر التيك توك خابر المشرف اتصال بالمشرف. هلا 11 منورة يا روحي. ماكو هم قفازات شباب والله كرهت التيك توك يعني الامة العربية تطلع لي قفاز يعني يطلع لي ضباب. خسروا ايش حقي والله العظيم كفو. تبغى احكام جولتين يعني تنادين احكام يلا وياي اقسم بالله العظيم. يلا ايه حسب ايش سانديس حسن محمد الياور بس ما تقول لي عرض ازياء مو اليوم. يعني شو وقت العد؟ متى؟ ايه حتى نعرف. خلاص اسمع وعد باذن الله بكره. اقسم بالله العظيم باذن الله. لا لا العد تنفذين احكام الله عندنا الحكم الاول. والله okay غير حكم احنا ما ننطيش عرض مستحيل يعني ننطيش غير حكم. الحكم الاول شدين شعرك وتركضين لي قدام وتركضين من ورا. كيف اركض؟ يعني تسوين هرولة رياضة يعني. الوم شعري okay اركض ماني راكضه. لا عاد عوفيه. الحكم الثاني shower، الحكم الثالث تاكلين على البث. بس هذا.